السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كيف درتوا مع هاد الاجواء؟ صحيحه لاباس؟ المورال مزيان؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي هاد الفيديو يلقاكم في احوال طيبه. المهم اليوم بديت معكم الفيديو ديريكت من الشهيوات. كلشي اليوم صايم، انا وبنتي الصغيره بوحدنا اللي واكلين في الدار، وجيت دابا باش نوجد لهم ان شاء الله الفطور. هذه دابا راه وصلتني الوقت العشيه، هذه شي 4:30 هذه. اول حاجه غنبدا بها هي واحد الملفوف ديال البطاطا. خديت هنايا واحد 3 البطاطات كبار وحكيتهم هكا في الحكاكه الطويله كيف ما كيبان لكم هنايا، وعصرتهم مزيان، حيدت منها الماء ديالها وخليتها هنايا كتسقطر. هو يبان لكم الماء هنايا في الكاميله، وخليتها كتسقطر. من بعد ما وركت عليها مزيان حتى تعصرات، غادي نجي نحيد هذا الماء وغناخذ البول باش غادي نخدم وغنزل فيها هاد البطاطا. فوالا، وغادي نجي هنايا نمسح يديا، غادي نبدا ننزل هنايا القوام اللي غادي ندير ليها. غنجي هنايا واحد 4 ديال البيضات نسلهم كاملين. هنايا فرماج احمر واحد 60 غرام هكا ديال الفرماج غابي. تقدروا هنايا تزيدوا واحد البصيله مشحره في شويه الزيت، انا ما غاديش نزيدها، غنكتفي ندير غير هاد لي شالوط هادو. ما كيكونوش هادو مدقوقين، كيكونوا هكا كيعطيو واحد لوغو زوين. غادي نضيف شويه د الملحه على حسب الكونتيتي. انا هنايا ما عرفتش قلت لكم الكونتيتي ولا لا. واحد 3 البطاطات كبار على قد الصينيه ديال الفران. فاش غتخدموا؟ انا غنخدم في الصينيه اللي كتجي اصلا مع الفران، هذا اللي كيجي اون كاستري. هنايا شويه ديال الثومه بودر، تقدروا لا بيتو هكا تنسموها بلي زاف دو بروفانس، تقدروا تنسموها. هنايا غادي نزل الربيع واحد المعلقه كبيره، وشويه ديال البزار على حسب الكونتيتي اللي عندكم. صافي، وغادي نخلط هاد الخليط كله، غادي نخلطو مزيان تينسجموا هاد العناصر مع بعضياتهم، ونعاودو نتلاقاو. بون فوالا، انا راني خلطت كلشي. جبت الصينيه هنايا عندي. ضروري البنات ما تغلفوها هكا بالبابي. الفران شعلتو على 180 درجه، وغادي نجي ننزل هاد الخليط. نحاول هكا ننزلو. هذا اللي كيبان لكم بحال السائل راه غير البيض هذاك البنات. نحاول ننزل كلشي كيف سبق وذكرت. راه تقدروا تنسموها باي حاجه، انا اكتفيت انايا غير بالثومه ولي زيشارات. وهنايا غادي نسرحها. غير هو ضروري ما يكون تجي طبقه واحده، ما يكونش بلاصه طالعه، بلاصه فيها البطاطا بزاف وبلاصه لا. شفتوا هذا الربيع هذا تيعطي هذاك اللون، كتجي كيبان الشكل ديالها زوين بالربيع. مع العلم انني ما عنديش مع الربيع، ما كيعجبنيش اللوغو ديالو، ولكن هكا غير للديكور وصافي. داكشي علاش درت معلقه واحده. فوالا، غنستمر بنفس الطريقه. غندخلها الفران اللي قلت لكم ديجا دايره على 180 درجه. تقريبا غتشد لكم في التوقيت، غتشد لكم واحد 20 دقيقه، ولكن تتبقى عاوتاني على كل واحد والفران ديالو. انا المهم في الفران عندي هنايا ديال الدار كتشد لي 20 دقيقه. فوالا، نستمر على نفس الطريقه. غير واحد الملاحظه البنات، ما حيت تفكرت واحد الكومونتير ديال واحد الاخت قالت لي ودتي راه اغلب الوصفات اللي كديري اللي كتصوري معنا في الفيديوهات، اغلب الوصفات ما كتعطيناش الطريقه او الروسيت ديالهم. الا رديتوا البال البنات في لي فيديو ديالي كنقول لكم هاد الحاجه اولا هاد الشهيوه راه ديجا عندي في لاشين، ما كاينلاش نعاودها لكم. ما بغيتش الحاجه اللي كندير قديما نديرها، كنبغي ديما نجيب لكم حاجه جديده، دي غوسيت اللي هما جداد. سورتو في لي صالاد كاين شي حوايج اللي كيكونوا معتمدين، بحال مثلا الابلي راه كتشوفوني كنديرو بزاف، ولكن راه مره ما جوج عاودت لكم في لي فيديو. داكشي علاش ما كاينلاش غادي نعاودو لكم. بحال شي كيك مثلا لقيتوني درتو، ما غاديش نعاود نحطو. علاش؟ حيت كنذكر لكم وكنخلي لكم بعد المرات كاع هذا لو لين في لابار دانفو ديال ديك الحاجه،
وعاوتاني نفس الشيء بالنسبه للبسطيله كتقولي لي لا وكون هي عاودتيها معنا. انا هذا ما عنديش اشكال انني نعاود، ولكن كنقول الحاجه كاينه لاش غادي نضيع عليكم نتوما وقتكم فيها. الناس القدام راه ديجا عارفينها شايفينها، والناس الجداد اللي كان مهتم وباغي الطريقه ديال ديك البسطيله اللي انا شفتو في ديك الفيديو راه تلقاوها عندي في لاشين. ما بغيتكمش تفرجوا من اجل التفراج فقط. راه الا رديتوا البال هذا هو الكونسيبت علاش خدامه فيديوهات تكون فيهم افاده. اما باش غير تجي تفرجي وفي الاخر تخرجي ما استفدتي حتى حاجه ما كاينلاش. سواء تلقاي بون بلان، سواء دي برودوي شريتهم او لا توصلت بهم وجربتهم وعجبوني وتنقول لك الراي ديالي الصريح فيهم. وكنتحدى شي واحد نكون وريت شي حاجه ومشى خداها ولقى عكس داكشي اللي قلت، لان المصداقيه انا عندي هي فوق اي حاجه. وراكم عارفين ان ماشي الدليل، ماشي الربح المادي هو الاول عندي. ما غاديش نكذب عليكم ونقول لكم لا انا دايره هاد لاشين وما كنتسناش الربح منها. لا دايره الا وكنتسنى ندخل منها شي حاجه في الاخر الشهر، ولكن دايرها بوغ لو بليزير اول حاجه. ونهار اللي تيمكن لي نحط الفيديو غنحطو، نهار اللي ما تيمكنليش ما تنديرش شي حاجه فوق طاقتي باش نحطو. وانتم كتشوفوني ما كنحطش يوميا، والدليل هو على انه راه جا الحجر الصحي. وقلت لكم في اول فيديو حطيت لكم هو انني عندي دي فيديو ديجا مصورهم قبل وما حطيتهمش. لو كنت نموت على باش ندخل من اليوتيوب الفلوس كون ما غاديش نعس الفيديو نصورو ما نعش حتى ندير ليه المونتاج ونحطو. ولكن انا بوغ لو بليزير، واحد الحاجه بغيتها، عندي الوقت اللي غنجلس وغادي نخدمها وانا باغيه نخدمها وكنعطي من القلب ديالي، راه غنجلس كنشوف راسي ما مستعداش راه ما غاديش نحط. ودابا اللي كنهضر معكم في هاد لا فيديو هذا في هاد الوقت اللي كنصور عندي جوج فيديوهات اخرين خصني دير لهم المونتاج مازال ما جلستش، حيت ما بغيتش غير نكور ونلوح بهذا المعنى. بغيت الحاجه حتى نكون انا قادره انني نجلس نخدمها وغادي نجلس نخدمها حتى نكون انا باغا نديرها. هذا هو الهدف ديالي. بون هادي بين قوسين غير للتوضيح باش غير نشرح للاخوات. جو بونس هادو جداد. هاد السيده بالحق وحده اللي لقيتها قيله غير باش نجاوبها عليها فقط. هذا مكان هانتوما البنات كيف ما شفتوا راني سويت لها السطح ديالها مزيان وغندخلها للفران كي قلت لكم 20 دقيقه. وسمحوا لي على الاطاله وندوزو نوجدوا الحشوه ونطوندو طيب هذه في الفران. دابا غادي ندوز باش نصوب ان شاء الله الحشوه. انا هاد الحشوه غادي نديرها شويه كثيره باش نصايب بها حتى لي كيش. عندي لي فون ديال لي كيش دي ميني فون، غادي نستعمل فيهم نفس الحشوه اللي غادي ندير دابا في هذا الملفوف ديال البطاطا. المهم عندي هنايا بصله مشلضه، غادي نضيف ليها هنايا شويه ديال الزيت البلديه، وغادي نضيف ليها مليحه، وغادي نخليها والثومه درت هنايا واحد جوج فصوص الثومه وغادي نخليهم حتى تشحر البصله شويه. بون من بعد دابا ما تشحرات غادي نضيف ليها هنايا الفلفله الحمراء نقطعها قطعات هاد الكروات صغيورين. غير فلفله وحده هنايا غير مقطعه صغيره داكشي اش كتبان هكا. تقدروا الا بغيتو تخلطوا هكا اللون تقدروا تخلطوهم. المهم انا غادي نضيف عينيه ميزانيه على حسب، لان انا هنايا غادي ندير نورمالمون هاد الملفوف هذا كندير فيه 300 غرام ديال الكفته، ولكن كي قلت لكم انا عندي هنايا لي كيش غادي نديرهم حتى هما. غادي ندير حشوه وحده ما غاديش نبقى تنلعب هنايا في المقله. غادي نضيف نص كيلو كامله ديال الكفته صافي، وغادي نخليها تطيح شويه عاد غنضيف الكفته. غادي نجي دابا باش غادي نضيف الكفته وغادي نبقى نحاول نحرك نفرتتها، وغاديش نضيف لها العطريه حتى تفرتت. نبقى غير نستمر هكا بنفس الطريقه حتى تفرتت كامله هاد الكونتيتي اللي عندي. غادي نضيف دابا العطريه. بالنسبه للعطريه غادي ندير هنايا شويه ديال القزبر والحبوب، هذا غير اختياري يا البنات، مي انا تيعجبني صراحه في الطياب تنديرو مع كلشي. ندير شويه ديال التحميره، انا ميم لا سلطات كندير معاها هاد القزبر والحبوب، شويه ديال سكينجبير، وكي كنقول لكم سكينجبير
الدجاج كنكثروا فيه سكينجبير واللحم كنكثروا فيه البزار. صافي غادي ندير البزار، اللي بغى الهريسه يقدر يضيفها، انا ما غاديش نضيفها على حساب البنات. وغادي ندير هنايا شويه د العطريه د اللحم. الا عندكم العطريه المكسيكيه ديروها، كتجي حتى هي زوينه مع هاد الكفته. صافي غادي نخلط الكل ونخليه حتى طيب هاد الكفته مزيان وتنشف ليا من الماء باش ما تفسكش ليا سوا الملفوف سوا لي فون ديال الكيش. الحشوه وجدات، ها هي طفيت عليها. هنايا درت الماء على حسب باش يغلى باش نوجد ان شاء الله الحريره ديال الشوفان. وانا اليوم غنبارطاجيها معكم حيت ديما كتقولوا لي بارطاجي معنا الطريقه. المهم القياس د الماء على حسب الكونتيتي اللي ديروها حتى تغلى. غندوز دابا باش نجبد البطاطا من الفران. الملفوف راه وجد. بون ها هو الملفوف باش خرجته مباشره، راه سخون البنات ياك، ولكن خصنا نلويه وهو مازال سخون. هو فريمون غيحرقكم، كتعذب شويه هاد ليطاب هادي، مي فريمون عندكم ما ديروا غير تصبروا لان خصو يشد لينا لا فورم وهو سخون. انا نحاول هكا نعاون بشي حاجه وغادي نبقاو ندورو غير بشويه البنات، مي ما تخلوش تيتحمر. انا سهيت عليه شويه تحمر ليا شويه من الجهه. غنستمر بنفس الطريقه. فريمون راه كي قلت لكم ضروري تعاونوا بشي حاجه حيت تيحرق. فوالا باش يشد لينا لا فورم. هانتوما صافي دابا غادي نشدوه ونخلوه نيت في هاد الطاوه وغادي نغطيوه بشي حاجه كيف ما كنديروا هذا الشكل الفوق. نخرجوه ونغطوه باش ما تيبش لينا ونخلوه جانبا تيبرد. الحشوه حتى هي واجده نخلوها حتى تبرد. وغادي ندوز دابا باش نوجد ان شاء الله الكيش ما كثرتهمش، درت غير واحد تقريبا واحد 10 هكاك. ها هما كي قلت لكم لي فور ديما كنبارطاجيهم معكم، كناخذوهم في السونطر عندنا. الباكي فيها 10 جو بونس واش 10 درهم ولا 12 درهم ما عقلتش، راه ديجا مخليه لكم لي بخي. غادي نعمرهم بنفس الحشوه وغنوجد لاباراي ديالهم. بون البنات هانتوما هنايا دابا الماء ها هو وجد كيف ما كيبان لكم. غادي نضيف عليه الزيت البلديه على حسب الكونتيتي اللي عندكم، وغادي نضيف الملحه، وغادي نجي هنايا كناخذ انا الشوفان كنغسلو ولا ما كتعرفوش شنو داز عليه، وكنفضل واحد القضيه كنفضل الشوفان ديال العبار على داك ديال الباكيه. داك ديال الباكيه كيجي حرش وكيجي مهرمش. هذا كتلقاو وحتى كاع الا لقيتوه كامل كاين واحد الماركه كنلقى فيها الحبيبات كاملين ولكن كنلقاهم صغيورين. هذاك العبار تيكون تبارك الله الحبيبات كبار. صافي راه ما تياخذش الطياب بزاف، واحد 10 دقائق هكاك اللي غادي نخليه. مره راه كتحركوا باش ما يلصقش لكم في القاع. هانتوما البنات ها هي وجدات، شفتوا كيف كتولي ثقيله. غنجيب دابا الحليب غادي نضيف لها تقريبا نص لتر الحليب. المهم نتوما عندكم ميزانكم على حساب الكونتيتي اللي درتو. انا هذا القياس هذا اللي درت تقريبا يهز لي واحد قلت لكم واحد نص لتر د الحليب هكا. صافي وغادي نخلط اون فوا غيبدا يغلى هذا الحليب اللي ضفت. صافي غادي نطفي عليها. دابا غادي ندوز هنايا لهذا الملفوف ديال البطاطا. اول حاجه درتها هو حيت القياس اللي غيكفيني هنايا هذا الكيش اللي عندي. غادي نجي ناخذ هذا الغولي هذا غادي نحلو. فوالا شفتوا راه تيبقى شاد لا فورم. استسمح تليفوني تيصوني. بون نرجعوا. غادي نجي هنايا غادي ناخذ الفرماج د الساندويتش وغادي نحطو. الا كان عندكم الفرماج د الشيدار كان احسن، تيجي لوغو ديالو زوين.
انا هذا هو اللي عندي، ما عنديش الشيدر. وغادي نديرو هنايا اللي ما توفرش عنده الفرماج الساندويتش يقدر يدير الفرماج غابي. المهم اللي كان اي حاجه عندكم تقدروا تخدموا بها. غديروا تقريبا على جوج سطوره اولا جوج صفوفه. غادي نزيد هنايا واحد 3. فوالا. والبنات هنايا هذا الملفوف راه ماشي بالضروره ديروا كفته، تقدروا ديروا لادان، تقدروا ديروا هكا الفرماج هكا الساندويش ولا دان فين كيجي زوين حتى هو، راه كيجي زوين ديجا مجرب. فوالا هو هذاك. غادي نجي دابا غادي نغسل هاد الحشوه وغادي نحاول نسرحها هنايا، غير غنخلي واحد ليسباس هنايا باش ملي كنبدا نلويها ما غاديش تخرج ليا الحشوه. غنوصلها حد هنا ونحبس. صافي هنايا دابا غادي نبدا نرولي فيها غير بشويه. غادي ندوز دابا باش نصايب لاباغاي ديال الكيش. درت هنايا واحد 2 بيضات، شويه ديال الملحه وشويه ديال الثومه بودر، وغادي نضيف ليها الكريمه جات واحد الكاس صغير هكاك. المهم نتوما عينكم ميزانكم. غادي نخلط الكل مزيان وغادي نخفيها فوق هذه الكيش هذا. تقدروا هنايا تضيفوا الفرماج، انا نخليه نديرو غير من الفوق فقط، ما يحتاجش نزيد شويه هنايا في الحشوه. وهنايا غادي نجي لهذا الملفوف، غادي ناخذ الفرماج احمر وغادي نديرو هنايا من الفوق وغادي ندخلو للفران باش يتكراطينا نتحمر هنا الوجه ديالو ويتكراطينا. هذا الفرماج هذا اللي درت ليه من هنا. فوالا نفس الشيء كي قلت لكم بالنسبه لهذا لاباغاي. تقدروا تنسموها باش ما بغيتو، انا نسمتها انايا بالثومه بودر. بغيتو لي زهر دو بروفانس تزيدوهم كيبقى لكم الاختيار. فوالا عاد نجي نبدا نخوي لاباغاي تخوى غير بشويه حتى على حساب الغرق ديال الكيش. انا عندي ما غارقينش بزاف القياس، بس هذاك خويته كله. اي فوالا. وغادي نجي هنايا غادي ندير لهم حتى هما الفرماج من الفوق وغادي ندخلهم. الجهد اللي غتشد لاباري في راسها ويتكراطينا هذا الفرماج. اي فوالا البنات انا ساليت، ها هو الكيش. شفتوا كي كيجي غزال شنو منه وكيجي لذيذ. سورتو هذيك الحشوه راه زوينه. هنايا هي الحريره اللي درت معكم ديال الشوفان بالنسبه للبنات اللي غيبغيو معاها النافع وحبه حلاوه. وهذا الوقت فاش ديروا الماء تيغلي ديروا مع دوك الحبوب هما الاولين حتى تحسوا بهم طابوا نص طيبه عاد تزيدوا الشوفان. هنايا حطيت شويه ديال التمر والشريحه. بطبيعه الحال البيض البلدي. ها هو داك الملفوف تا هو البنات كيجي لذيذ بزاف. هذا حاله ديال الاوريو او البودينغ الاوريو اللي درت معكم في الفيديو اللي قبل. بون البنات تشارجات ليا الكاميرا، هتشوفوا لا كاليتي ديال لا فوتو تبدلات. غنكمل غير بالتليفون. كي قلت لكم هنايا درت لهم عصير باناشي بالليمون، درت فيه المونغ، الميغ، البنان، الفريز، الفرomboise والبوعويد. فوالا هادشي اللي درت لهم. هاد الكيك هذا خطير. انا بالنسبه لي احسن كيك درت لحد الساعه هو هذا. غنخلي لكم لو لين ديالو حتى هذا راه ديجا عندي في لاشين. هذا بالحق البنات درتو البارح ملي درت داك الحالات الاوريو، موراه درت هذا وخليته لانه فريمون تيعجبني فاش تيبات. وهنايا قطعت لهم لي فخوي. انا بناتي الا ما حطيتش لي فخوي كمقطعين ما غاديش ياكلوهم تما غيبقاو. اي فوالا كانت هذه هي الطبيله ديالنا ديال الفطور بلوتو ديالهم هما د الفطور. انا غير غادي نتزاحم معاهم. يا الله البنات نجلسوا دابا نفطروا من بعد ان شاء الله نتلاقاو. هو نيت راه تيودن.